فقلت أنا ليش اعور راسي؟ ما احب اشوف نفسي بال accountات في شيء انا مو قايلته. يقهرك. شيء.